الآن يمكن لك تصاوب ساوند افكتس المؤثرات الصوتية ديالك على حسب المحتوى اللي كتشتغل عليه بلا ما تضطر تقلب في المواقع ديال المؤثرات الصوتية ساعات اللي اغلبهم كيكونوا بالخلاص ماشي مجانا، ولا توقع في المشكل ديال الكوبي رايت. فجبت لكم أداة اللي غادي تترجم أفكارك على أرض الواقع باحترافية. هاد الأداة هي أوديو بوكس ميتا اللي كتوصف ليها شنو بغيتي، وهي كتقترح لك أمثلة ديال المؤثرات الصوتية وتختار اللي مناسبك. وهاد الأداة الخطير اللي فيها أنها ممكن تخلق حوارات في الموضوع اللي بغيتي وتقاد لك أصوات حقيقية نص الحوار المؤثرات الصوتية، وممكن تعدل ولا تضيف بسهولة. So much traffic. We'll never get to the beach. No, we're almost there. I can hear the ocean. Wow, it's lovely. I can't believe we're here. I know. I just love the waves. And the seagulls over there by the dock. فشكرا لكم على المتابعة، وما تنساوش الاشتراك إلى عجبكم الفيديو.